Hello، مساء الورد ومساء الحب والعافية ومساء الأوفيا بيوتي الألماني، أقوى brand ألماني يوصلني. لحد يقول لي بعد سجا، أقوى واقي شمس منين ناخذه إذا كان شباب أو بنات؟ لا، أوفيا بيوتي. أول شي هو brand ألماني، ثاني شغلة عندكم اثنين، واحد الكريم واحد ال stick. دا تشوفون اثنين جبت لكم هاي المرة. الحلو بالموضوع بيه حماية 50%. هذا كريم يعني تستعملوه جسمكم كامل في حال رحتوا بحر، مسبح، تعرضتوا لأشعة الشمس، تطلعون انتم من الصبح عندكم شغل، فلازم تحافظون على بشرتكم. ما يصير تطلعون هيجي حاف على يعني direct، لازم تخلون واقي شمس حتى ما يصير عندكم لا اسمرار ولا يصير عندكم يعني البشرة تكون متوحدة دائما، لون البشرة متوحدة. فهذا كريم يستعمل للوجه وللجسم كامل. هنا هذا الكريم، ال stick هنا تشوفون شنو الفرق بين ال stick، شايفين؟ يعني اشوف لكم اياه هسه، طبعا ما يفتح عندي، ثواني، لانه انا بايديا واحده. هاي يهو، شايفين؟ مثلا هسه اني لابسه نص ردن، okay، ما اريد اوسخ ايديا بالكريم، ما اريد اخلي كريم بايديا، هيك سهل الاستعمال، okay، على طول direct اخليه هنا بهاي المنطقه اذا لابسه نص ردن او اذا كان بوجهي، شايفين؟ بدون ما اوسخ ايدي. هاي استعمله للوجه او للرقبه او للجسم حسب. واحلى ما بالموضوع طبعا سريع الامتصاص، هذا يعني ما راح يلخبط وجهكم او جسمكم او تحسون اكو فد كريم مزعج بالجسم او البشره. سريع الامتصاص اذا كان الاوفيا الكريم او اذا كان الاوفيا اللي هو ال stick، راح تحصلوهم من brand. شوفوا هذا ال stick، okay، يعني اذا ما ردتوا توسخون ايديكم فهو موجود هنا. خلينا نقول انه انا بالسياره مثلا لابسه نص ردن، وعلى طول اخليه على جسمي او على الوجه بالبشره كامل بدون ما اوسخ ايدي، سهل جدا سهل. هذا ال stick. نيجي هنا الكريم، الكريم كامل جسم ووجه نفس الشيء، بس فرقه انه هذا كريم، okay، شايفين؟ تحصلوه طبعا موجود هذا ال package كامل من ابراهيم الراسخ الاوفيا، ويباع ويا مرايه تظلون ضاغطين عليها، شايفين؟ مو تحطون ال stick هنا بالوجه، راح يطلع لكم تشوفون وجهكم هنا موجود. طبعا انا لازم اظني ضاغطه، شوفوا وين شنو هاي المرايه، مرايه ذكيه تقول لكم انه انتم خالين جهه او ناسين جهه. يعني مو اخلي، مرات احنا بسرعه نخلي ال sun هذا هيك مباشره سريع، فمرات اكو مناطق ننساها. هاي المرايه ذكيه، مجرد ما تشوفون وجهكم بها وانتم حاطين الواقي حتاشر لكم انه اكو مكان راح يصير اسود هنا، انه ترى هاي المنطقه انتم ناسين تخلوها، هاي المنطقه موجود بيها، هي اللي راح تحدد لكم المرايه اللي هي ذكيه، تجي وياها من ضمن اللي هي الاوفيا بيوتي. يعني شايفين؟ اكو اسهل من هيك؟ وتدرون بي انا ما انزل شغله اذا ما اكون مجربتها واذا ما استعملها. اقوى واقي شمس شباب وبنات اوفيا بيوتي. راح تقولوا لي منين؟ ابراهيم الراسقي، هناك تلقون عنده هذا ال package الكامل، راح يوالمكم اني متاكده، وعلى البشرتين الدهنيه والبشره. شوفوا بنات، تظلون ضاغطين على هاي المرايه، شوفوا راح يطلع لكم هنا، حتى اني راح اشوف وجهي، يعني اني اريد اشوف لكم انه حيطلع بالشاشة منطقة، طبعا الوجه كله اسود راح يبين. انا ايش راح اسوي؟ راح اخلي هنا مثلا، باعوا، خليت هنا، ايش دا يبين عندي؟ دا يبين عندي، اريد اشوف لكم بالمراية، شوفوا، دا يبين انه اكو منطقة بعدني ما خاليتها. شوفوا هسه يمكن ما يبين انه اني خلي الواقي هنا، دا يبين بالمراية، دا يبين الوجه لون اسود ومحطوط هاي الواقي، يعني دا يقول لي ترى بعد وجهك ما كامل، حطيتي بس هاي الجهه هنا عن طريق هاي المرايه.